ما شاء الله، بلاصة calme بزاف، كاين حتى les jeux تاع الدراري. franchement ما شاء الله، الخدامين يخدموا في خدمتهم، الشجر. Chien lié lacet, véhicule moteur et vélo interdit, feu et barbecue interdit, baignade interdit, bateau interdit, pêche réservée interdit. Voilà, c'est ça. باش تجي تريح هنا، ها jeux تاع دراري، هاو كاين منا الخدامين، côté الاخر كاين الخدامين ثاني، هاو الكاميو تاعهم. ان شاء الله تكونوا راكم تشوفوا فيه ما شاء الله. هاي النظرة من جهة واحدة أخرى. لا غير تجي ترقد هنا normal، تفرش بلا ما تفرش، تجي فوق ال gazon هنايا طيح بريك دا ساعة يسلمك، ما فيك غير couverture في الليل لاخاطش البرد. نتمنى تكونوا استمتعتوا بهذا الفيديو، وان شاء الله تجوزوا وقت شباب معنا كما جوزناه. ان شاء الله انا نتمنى لكم تكونوا جوزتوا وقت شباب معنا كما حنا جوزناه، parce que انا j'ai passé 1 heure و 1h30، c'était magnifique ما شاء الله. انا صورت لكم واش نجمت، وريت لكم واش ننجم نوريكم. يا خوتي دعونا دعوة الخير، وان شاء الله ربي معكم. الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم. واللي حاب like واللي ما حابش dislike، وهذه هي subscribe abonner.